السلام عليكم ورحمة الله. ظاهر من زمان جالسين وطول عليكم الوقت. الزملاء قالوا لي إذا في شيء يحرك المجموعة فأطلب منكم كذا تمرين وأنتم جالسين، بس كل واحد يرفع يده ويحرك بالشكل هذا بس. طبعا اللي فوق 100 سنة عمرهم مسموحين. طيب في ناس ما حركوا، نسألهم كم أعمارهم هذول ولا ما يحتاج نحرجهم؟ طيب سؤال، هل تتوقعوا إن هذه الحركة ممكن تأثر؟ هل ممكن يكون لها أثر؟ طيب تخيلوا معي فراشة تحرك جناحين في أقصى الأرض، هل سيكون لهذا الحدث سلسلة من التفاعلات التي تحدث أثر في مكان آخر؟ نعم، وهذا ما يسمى بنظرية تأثير الفراشة، The Butterfly Effect. عالم من علماء الأرصاد كان جالس في معمل في الستينات في جامعة أمريكية، ويدخل معلومات في الجهاز يحاول يتنبأ بأحوال الطقس. مرة من المرات قال عشان أسرع بلاش أدخل كل الديجيتس اللي بعد الخانات اللي بعد الفاصلة، أختصر، بدل 6 خانات أدخل 3 خانات كفاية وما تتغير النتيجة. فعلا بدأ ودخل البيانات وما كان متوقع الأثر، لكنه ذهل عندما رأى النتيجة وسأل نفسه، وجد أن توقعاته مختلفة تماما، أن الشمس أو السماء التي كانت صافية بعد الحسابات الجديدة أصبحت ملبدة بالغيوم. هنا بدأ يسأل كيف لجزء من الألف في البداية بعد أن تغيرت الحسابات في النهاية تغير شيء كثير. ومن هنا بدأت فكرته ومقولته الشهيرة: رفرفت فراشة صغيرة، رفرفت فراشة صغيرة يمكن أن تحدث إعصاراً في مكان آخر. أثبت فعلاً أن الأشياء الصغيرة ليست صغيرة كما تبدو لنا. خلونا نقول لكم إلى قرية في أفريقيا. طبعا هذا العالم نظرية في 1972. أنقول لكم لقرية في أفريقيا ما كان فيها مدرسة، لكن فيها سيدة ليست صاحبة قرار ولا صاحبة نفوذ وليست صاحبة مال، لكنها معلمة تحمل هم ونية صادقة ورسالة. قررت أن تعلم أطفال القرية تحت الشجرة، وأن تعلم جميع الأطفال بنفسها. بدأت تعلمهم يوم بعد يوم، التف حولها أهل القرية، ثم بدأوا متطوعين معها حتى انتقلت هذه الحصص الدراسية من تحت الشجرة إلى مدرسة، وأصبحت هذه المدرسة مؤسسة تعليمية تعلم أبناء القرية. كل هذا بدأ بإيش؟ بنية واحدة، رفرفة صغيرة صنعت جيل كامل من المتعلمين. هنا نعرف أن الأفعال الصغيرة تترك آثاراً كبيرة غير متوقعة. قصة أخرى ملهمة. قبل أكثر من 150 سنة عالم هندي استطاع أن يقنع امرأة هندية ثرية أن تخصص وتوقف جزء من مالها لمدرسة علمية بمكة. تدعى هذه المرأة صولة النساء. وضع الشيخ خطة للمدرسة تهدف إلى إبعاد المدرسة عن الأمور السياسية والخلافات المذهبية والتكريس على إخراج القراء والعلماء. انطلقت المدرسة الصولتية في عام 1291 قبل أكثر من 150 سنة، واستمرت في النمو والعطاء والتوسع والأثر. تخرج من المدرسة آلاف العلماء والقراء من بلدان مختلفة، عادوا إلى بلدانهم وأسسوا مدارس دينية وعمل
علمي ممتد. وصف الملك عبد العزيز مؤسس هذه البلاد رحمه الله هذه المدرسة تشبيها بالأزهر، وقال: أزهر بلادي. هل كان يظن ذلك العالم وتلك السيدة في عام 1291 بأن فكرتهم ستتحول إلى أثر ممتد لعشرات السنين؟ هنا نتأكد أن الأشياء التي تبدو لنا صغيرة قد تكون كبيرة ولها أثر تصنعه النوايا. انتهينا من قصة التاريخ. خليني أقول لكم، وأنا في عمر صغير، ما زلت صغير، طيب، وأنا في عمر صغير وقفت أمام خيارات. في الوهلة الأولى ما كانت هذه الخيارات تعني لي شيء كثير، ما كنت أظن أنها ممكن تؤثر، ما كنت أعرف إيش يعني مبادرة، عطاء، أثر، لكن شعرت، ربما شعرت أن علي أن أشارك. فعلت أو ما فعلت، فعلت أو ما فعلت، في الأخير مضيت وكان لم يحدث شيء. هكذا ظننت. الآن حينما أعود بتأمل تلك اللحظة أظن أنها كانت شرارة لأشياء صغيرة لا تبقى صغيرة كما تبدو لنا، ولكنها كبيرة. كبرت شوي وتركت جدة وانتقلت إلى أو ذهبت للدراسة في جامعة الملك فهد للبترول والمعادن. هذا حقين الجامعة أكيد يصفقوا، شكرا. وجدت في الجامعة نماذج مختلفة من العطاء، عطاءات يسيرة مختلفة لكنها تصنع أثر ممتد. ربما العطاء كان وقت أو فكرة أو مشاعر ثناء وتشجيع. أذكر طالب قبل أكثر من 25 سنة اقترح وقدم فكرة يوم تطوعي للطلاب والمنسوبين. سنة بعد سنة كبرت الفكرة وأصبحت برنامج رائد في الجامعة على مستوى المنطقة تغطيه الصحف والقنوات. إنها رفرفة ولكن صنعتها النوايا. ذهبت بعدها الابتعاث في الخارج. هناك الصورة كانت أكبر والعطاءات أعظم ومختلفة، الأثر كبير جدا، كثير. وقفت على كثير من نماذج العطاء التي بدأت صغيرة وأصبحت بعد أيام وسنوات ضخمة ومؤثرة. كنت في مدينة جامعية صغيرة، وجدتهم يتحدثون عن طالب سعودي قبل أكثر من 30 سنة كان يدرس في الجامعة، وقدم مقترح لإدارة الجامعة بتخصيص غرفة صغيرة لتكون مصلى له ولزملائه. بعد فترة زاد العدد، أخذ غرفة أكبر، زاد العدد، طلعوا برا الجامعة وأخذوا مقر أكبر. سنة بعد سنة أصبح هذا المقر مركز إسلامي يرتاده الكثير والمئات. أصبح مركز إسلامي يرتاده المئات من المسلمين وغيرهم، بل معلم من معالم المدينة. النوايا النوايا حين تغرس بصدق تنطلق سلسلة من الأفعال وتترك أثرا لا يرى مباشرة لكنه يتسع مع الوقت. خلصت الدراسة ورجعت لجامعة الملك عبد العزيز. والتي هي أيضا تحكي قصة من العطاء الممتد. هل كان يتخيل ذلك الرجل الذي أوقف جزءا من أراضيه لبناء فصول دراسية، هل كان يتخيل أن أراضيه ستحتضن جامعة كبيرة مؤثرة محليا وعربيا وتنافس الجامعات العالمية؟
هل كان يتخيل أن تصبح صرح كبير مثل جامعة الملك عبد العزيز؟ فعلا هي رفرفة فراشة، ولكن أحدثت أثر كبير وممتد. في هذا الصرح ذكروا لي أن هناك كيان بدأ في شرفة بلكونة في الإدارة العليا، من هنا بدأ الوقف العلمي قبل أكثر من 20 سنة. عرفت لاحقا أن فكرة الوقف بدأت من أشخاص أرادوا أن يدعموا الحراك العلمي في جامعة الملك عبد العزيز من منسوبي الجامعة وأعيان وتجار منطقة جدة ومكة المكرمة. عرضوا الفكرة على معالي رئيس الجامعة في حينها، ثم عرضوها على أمير المنطقة في وقتها، أمير منطقة مكة الأمير عبد المجيد رحمه الله، والذي أيد الفكرة وغرس غرسها الأول. ثم انطلق الوقف العلمي قبل أكثر من 20 سنة، والذي أصبح الآن بيت خبرة وكيان مؤثر، أطلق العشرات من المبادرات المجتمعية، ودعم نشر مئات الأبحاث العلمية في المجلات العالمية، وساهم في تدريس مئات الطلاب من خلال المنح الدراسية وغيرها من المشاريع التعليمية ذات الأثر. هذا الكيان بدأ أيضا برفرفة صغيرة عظمتها النوايا. وقفت فيه على نماذج لطلاب ومنسوبين، نماذج مبهرة، نماذج عطاء مبهرة، ومساهمات يسيرة لكنها أثرت أثرا عظيما، ربما ريالات أو دقائق من أوقاتهم أو فكرة أو أحيانا مشاعر تشجيع وثناء وشكر، كلها كانت لها الأثر الكبير في هذا الكيان، لأنه لديه عطاء مستمر وإيمان بأن الخير لا يحتاج إلى رأس مال، بل نية صادقة وعمل مستمر ينمو ويكبر كما تكبر كرة الثلج التي لا تذوب. العطاءات متنوعة، وكل واحد فيكم يملك ما يقدمه، ولو بالفكر، ولو بالوقت، ولو بالرأي، ولو بالمشاعر. فالعلماء يقولون المشاعر إيش؟ معدية، فالابتسامة تحفز الابتسامة، والطاقة الإيجابية تنتقل من شخص إلى آخر. عندما تبدأ بنية طيبة صادقة فأنت لا تؤثر فقط على من أمامك، بل تؤثر في دائرة أوسع وأكبر بكثير مما تتخيل. النوايا تتحرك حتى بعد أن نغادر، فأحيانا لا نعرف الأثر لكنه يحدث. في الحقيقة حديثي معكم ليس عن فراشة فقط أو عن جناح ترفرف به الفراشة، بل عن شيء أقوى وأعظم، شيء تعظمه النية، وهو العمل اليسير ذو النية الصادقة. تأثير الفراشة يشرح كيف يمكن لحدث صغير أن يغير في الطقس في مكان بعيد، لكن حديثنا عن عمل يسير عظمته النية فغير النفوس وغير المجتمعات، بل يغير المستقبل. التاريخ في جوهره، التاريخ في جوهره ليس سوى سجل من الرفرفة بدأت من قلب صادق. كل واحد منا يستطيع أن يرفرف كالفراشة. فليست المسألة في الحجم، بل في أن تبدأ بما تملكه أو تتقنه. قد لا نرى نتائج هذه الرفرفة مباشرة الآن، لكنها تعمل بصمت وتتضاعف وتترك أثرا بعد أثر أكثر بكثير مما نتخيل. أخيرا أقول لكم بصدق، لكل واحد فيكم، فكر ما هي أول رفرفة ستبدأها ما بعد اللحظة. شكرا لكم.